عليكم الإحسان ذي الحاجتين والمقارب والخيرات على حسب الحسن والإمهار. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال أيضا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وفي شأن عيد الفطر وآدابها أحاديث كثيرة وما يتذكر بها المتقون. عن عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كتابا لأبي بكر الصديق: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا متفق عليه. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خوف الطريق. رواه البخاري. وعنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا كان يوم عيد الفطر وقفت الملائكة على أبواب الطرق فنادوا: يا معشر المسلمين قوموا إلى رب كريم يمن بالخير ثم يصب عليه الجزيل. لقد أمرتم بقيام الليل فقمتم وأمرتم بصيام النهار فصمتم وأطعمتم ربكم فاقبلوا غوائدكم. فإذا صلوا نادى مناد: ألا إن ربكم قد غفر لكم فارجعوا إلى رحالكم. فهو يوم جائزة ويسمى ذلك اليوم بالسماء يوم جائزة. رواه الطبراني. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله